5 سنوات مرت على فراقك يا جبار، ولحد الآن نفتقد ضحكتك وشعرك وكلماتك اللي كانت تلامس الروح. الناس يقولون الإنسان من يموت تموت ذكراه، بس انت ما متت، عايش بقلوبنا، حاضر بيننا بكل لحظة نتذكر بيها مواقفك وكلماتك. كنت أسمع كلماتك من تقول منين نجيب مثلك حتى ننساك، ومن المثلك يعوض لو خسرنا. الشبه كل 40 حكاية تنقال، وإذا واحد يصح كان انتظرنا. كلها لحظات صارت دروس وأثر ما ينمحي. سمعت هاي الكلمات منك بس ما كنت أتوقع راح أقراها عليك، واليوم قريتها وقلبي مليان حزن واشتياق. جبار أبو المواقف الحلوة، حضورك كان حياة وكلماتك صارت نبض لكل شخص عرفك. الغياب صعب بس روحك وكلماتك حية بيننا ما تموت، وحروفك تبقى نبض لكل واحد حبك وعاش شعرك. رحمك الله يا صديقي، وإلى يوم الملتقى تبقى ذكراك أعمق أثر بحياتنا. كنت وياكم أنا خالد الشهيد.